كبيد شرح الزحزلة مجلسي مع خلاي كوميتة بأيت جيتاتشو ردا زمر حيلي أيت جيتاتشو ردا زمرحو هزبا ويان حرنا تجرين دابل عرس زو عكال لما عنت مجلس الزرق حنتخون أب مجلس يوم الزرارة بستبخلو وسان حليفلهم تيز حلفو وسان جن بدحريو كبيد شرحي زحزلة مخانون دا تجلس يركب سلام كم يتصنحو زو خبركم من فتوات تقتلتي مدف 7 تايمس أبناي لما عنت مدلونا بأيت جيتاتشو ردا زمرحن نبعلو هزبا ويان حرنا تجريلو زصوع عكال زوصوا الزرارة مجلسن بدحري زحزلو ترر زبلة بوليتيكا وشرحي بصفحنا بهم كنبلينا حبيركم ناصنحو لايك كومنت شير سبسكرايب نداغبركم اسكع فصامه مدلاو ناصنحو بقدامنت تحستو اتو مجلسي انتاي كم زمسله نابخم كنبل بايتا جيتاتشو ردا زمرحن نبعلو ودف هزبا ويان حرنا تجراي إلو زصوع عكال لما عنت زوصو مجلسي عبه تجراي نستفتره بوليتيكاو قلولو مبقسيو مبل 14 ودباو قباي بمباله يتقصو اتي مبل 14 ودباو قباي زكايد نزبول حيلم نابه تجراي نزمص بوليتيكاو قلولو مبقسي كم زخونن اتا ودبون اب تاريخ رياتو زي تفلت كبيت قلولو نختعتو مبقاسي كبل بتري وقسم كاوزي بمبقاسم اتي مبل 14 ودواو قباين حقاو كمزي خونس تقس ات مقلسم نازي دما كم قند نطوتات يلزدقسم زوبا كم زوبا مولو ابت قباي زي مستافم قطرو زي النعقا ورداتاتون ابت قباي زي مركبن فرقي حيل مع خلاي كوميتيون نتقبعي زي مقصالهم قصر كوميشن نبار تتكاتين نبار مع خلاي كوميتي زي تقاومون مس منجلس فيدرالن بورد مرص ايتوبياون مردا زي تغبرلو مس مخوان بحافشة مولو يتقبعي حقاون خيخون مخنياتي كبلو بسفيحو يتقصم كابزي بمبقاسون بورد مرص ايتوبيا ابز قدام ابلعلي بوليتيكا ودب هزبا ويان حرنت تكري نايقزا قدب عقميتو حقاو سقمتن موساد ابي مدلاو يركب كبلون يزخخر ازي قدم مخاني يبل اتي بايتا جيتاتشو ردا زمرحن نبعلو بوليتيكا ودب هزبا ويان حرنت تكري ندابله زصوع عكال ازي قدم مخانو زلنا افلالاي تقراريونا بمزتن ناب حدنت مصنا بوليتيكا قالس نغبر كبل صاوعيت يقرب ابزو قداي سفح زبلو حسابات زلعله اتي مقلص يخدم بر بنبعل دكتور دورصين قبر مكيل زمرح ودب هزبا ويان حرنت تكرم ابزو قداي نزهبو اونتاو خنا الوتاو ملاش تنتريسم زي تفحسه كبير شرح كم زليو زتقاسم امنغو ازوم كلتا حيلتات زتفطر افلالاي نمصباب قدمي حد عمت مالت غون اب 2016 عام تمرت باع قصاصرا غزم نسسا معلت زلقه اخيبا ولا قا انت تجبر وصيت البو خوينو تبتينو يوم كابزي بتوسخون بركز بولو صعرታት تغيرو يوم اقرباقا ابوታት ሃይማኖት نخلتين وغنات اقراريبوم امردا ابصحمم كبلو بركز ولا حبريتا ولا قا انت تسراچو اتمردا حسوت كم زخونه زرغاغص حبريتا موصو سيعبوم كلتين وغنات زلو معفلالاي بزتنا مفتح ادلوم صبيب كم زخونه اندا ترغاغص مصيو كابزي بمبغاسون بنبعل دكتور دبرصين قبر ميكيل زمرح ودب حزبا ويان حرنت تكرم 50 انت دمر حدا ابي غزياو محدار تجري زلو ومبر تطعمو نايت جيتاتشو ردا كاف سلطان كم زوردم بز منغدي بسلامو منغد دابيلو ايت جيتاتشو ردا سلطانو كركب صاوعيت ولا قان تغبرم تصاوعيت كسمر بزي مخالو نابت انكر زبل سغمتي كسغاغر كيلو يوم تسغمتي نايت جيتاتشو ردا قدمي حيدت السومنات كاف سلطان زالي انتخون نجنرال تدسو ورد وردون ناب مرحنت كمص زخاله غدا خوين يركم يخون مبر بوليتيكا ودب حزبا ويان حرنت تجري ابز حزقن عب بوليتيكا تجري تنكر حيلو خوينو زتهرفه ولا كنت خونه حزون بنبعل ايت جيتاتشو ردا خونه سرعت بلصقنا نتودب كدخم زخلو شرحتات تفحيصم قصيلوم يمزركبو ناي زمر ايا دم ايت
ጌታቸው ረዳ ሎም አንተ ዘርግሕዋ መግለጽ ንዘተ ዝዕድም ዋላኳ እንተ መሰለም ብዝባኑ ዝሓዘሮ ሽርሕ ግን ከቢድ ከም ዝኾነ ብዙሓት ይጠቕሱ እዚ ከም ቀንዲ ምኽንያት ድማ ቦርድ መረፃ ኢትዮጵያ ፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ናይ ግዜ ገደብ ሂቡ ዝሃቦ መጠንቀቕታ ንኽትግበር ብሓባር ጉባኤ ኣካይድና ናብ ንቡር ሓድነትና ንመለስ ዝዓይነቱ ትሕዝቶ ዘለዎ መግለጺ ዋላኳ እንተ ተዘርግሕ እቲ ንብርክት ዝበሉ እዋናት ዝተገበረ ዘተ ሕዚ እውን ውፅኢታዊ ናይ ምዃን ዕድሉ ፀቢብ ከም ዝኾነ እንዳተረደ ዝተዘርግሐ መግለጺ ምስ ምዃኑ ተታሒዙ ጉባኤ ክንገብር ሓቲትና ኣወንታዊ ምላሽ ረኸብናን ስለዚ ናብ ሕጋውነት ክንመለስ እንተኾይና ንሕና እዩ ክፍቀደልና ዝግባእ ዝብል ሽርሒ ምስ ፌደራል መንግስቲ ብምስጠር ንፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ዘግለለ ብኣይተ ጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ኢሉ ዓርሱን ዝፅዋዕ ሓይሊ ሕጋዊ ኣፍልጦ ሂብካ ኣብ ፖለቲካ ትግራይ ብሓፈሻ ድማ ኣብ ኢትዮጵያ ከቢድ ቅልውላው ናብ ኩናት ከምርሕ ዝኽእል ሓደጋ ዝፈጥር ሽርሒ ዝሓዘለ ምዃኑ እዩ እንዳተጠቐሰ ዝርከብ ከም ዝፍለጥ ቦርድ መረፃ ኢትዮጵያ ንፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ሓድሽ ሕጊ ኣጽዲqa ሕጋዊ ልባስ ሂበዮ ክብል ብዲፕሎማሲ ዓለምና ተቐባልነት ንምርካብ ጻዕርታት ገይሩ እዩ እቲ ዝሃቦ ሕጋዊ ልባስ ግን ነቲ ፖለቲካዊ ውድብ ሓድሽ ዕሸል ፖለቲካዊ ውድብ ገይሩ ዝተውሓበ ሕጋዊ ልባስ እዩ እዚ ማለት ድማ ነቲ ናይ 50 ዓመት ታሪክ ዘለዎ ፖለቲካዊ ውድብ ታሪኩ ዝሕንሽሽ ዝነበሮ ሃፍቲ ማለት እውን ብስርዓት ብልጽግና ዝተወረሰ ሃፍቲ ሙሉ ንሙሉ ዝወርሰ ግፍዒ ክበሃል ብዝኽእል ደረጃ ዝተውሓበ ውሳነ እዩ እዚ ብምዃን ድማ ፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ተረር ዝበለ ቅዋም ብምሓዝ ኣብዚ ጉዳይ ንዘሎ ውሳነታት ፌደራል መንግስቲ بتري كم زقوم ملاشي بلوم اتي تفطيرو زلو افلالاي بسلام نمفتح دما وكيلات حبرة افريكا حبرة اوروبا ازاتي تسمم معنات بريتوريا بحافشا اب زلو وترخيبنا بوليتيكا وسانه نحابلو زبل ترر زبل قوام حيزو ماسيلوم يخون مبر از قوام مزيم حقن بزبل شرح زت حزل من قصاصم اي تجيتاچو ردان قدما منستر دكتور ابي احمد كبير كلولا كفتر زخل اجندا حيزوم قلقل كم زبل يوم እንዳተገለጸ ዝርከም እቲ በአይ ተጌታቸው ረዳ ዝመርሐን ንባዕሉ ፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ እንዳበለጽው አካል ሎም አንተ ዘርግሑ መግለጽ ብፍላይ አንጻር እንባዕል ዶክተር ደብረጽዮን ገብረ ሚካኤል አዝዩ ለዘብተኛን ስኽን ዝበለ حسابات كان تبارك ترايلهم زي ما عب الدبلوماسية من قصصاتهم زلعل عوته نممصع زعل مكارتا مخونو اندات جلس يركم النبعل جيتاچو ردا نزا كارتا زيا افز حزوان زمزازلو بحتاوي مغنى الدمام بالنبعل دكتور دبرصيون ገብረ ሚካኤል ዝምራሕ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ሓቢርና ንዛተ ጸገምና ነፍታሕ ንዝብል ሕቶ አሉታው ምላሽ ሂወም ብምባል ዲፕሎማሲያዊ ከስቢ ንምርካብን ኣብዝ ቅጽል ዓመት ኣብዝ ግበር መረጻ ኢትዮጵያን መረጻ ትግራይን ንፖለቲካዊ ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ግልል ንምባል ዘዓለም እዩ እዚም ሓደገኛን ከቢድ ቅልውላው ኮልድ ዝኽእል ምንቅስቃስ ባአጎ መረምታ ክግበረሉ ከም ዝግባ ድማ ናይ ብርከት ዝበሉ አካላት ምክረ ሐሳብ ኮይኑ ይርከብ በፍላይ ድማ ይብሉ ብርከት ዝበሉ ሀብትሪቶም እቲ መግለጽ ጉዳይ ተመዛበልትን ጉዳይ ግዛአታው ሓድነት ትግራይ እንከያገደሶም ጉዳይ ጉባኤ ቀንዳ ጀንዶ ገይሩ ዝመጸሉ بحثاو مكنيات مصاعمت زغبر مرصا تግራይ ባአጎ ፖለቲካው ከስብን መርካብ ዘዓለ መሽርሕ መዃኑ እንዳተገለጸ ይርከብ ክቡራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና መግለጺ አይተጌታቸው ረዳ ዝመርሖ ፖለቲካው ውድብ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ እንዳበለ ንዓርሱ ጽዋዕ አካል ብምንታይ መልክዕ ትዕዘብዎ ብቐንዕና ከም ትልሙድ ሓናጻይ ብዝኾነ መንገዲ ኣብ ኮሜንት አካፍሉና